بيش هاي مرتضى بيش؟ مليون ل 25. بلاش. بيش؟ مليون ل 25. بيش؟ مليون ل 25 حبيبي. بيش هذا عبيس؟ هذا بواحد. مليون؟ مليون. بيش هاي حمزة؟ وصل 650. بيش رايت انت؟ رايتها ب 700. شنو هذا يونس؟ شنو هذا اليوم؟ وصل مليون 300. رايتها 350. حسون، شنو هذا حسون؟ شنو هاي اليوم بيش؟ هاي صارت ب 825. ب 825 الف. بيش هاي فلوح اليوم؟ بيش هاي؟ بيش؟ بيش؟ 200 يطلع مليون و200. اسحاق شنو هاي اليوم؟ شرط الحليب. ايه شروط الجنة كاملة مواصفات. ايه ب 2600. وراها عجل. هذا بنها عمي. هذا بنها عمي. وراها ذكر ب 2600. وهاي مرتضى. هاي اول بطن. ايه ها عيني هاي. إيه؟ شروط الجني. بيش؟ هاي ب 2.5. هاي 2,500,000. هاي بنتها عمي. بعد وراها نثيه. ولاد جديد. شنو هذا ابو علي؟ شنو هذا اليوم؟ هذا بواحد و400 مال مرتضى الحميداوي. بيش؟ مليون و400. ذن مباشر. شنو ذن ابو كراط؟ شنو ذن اليوم؟ ايه شو التقييم؟ مليونين؟ مليونين ونص. 2,500,000. ابو اسحاق شنو هذا؟ حبيبي هذا ب 150 رايدينه. 1,150,000. مرتضى شنو هذا؟ لك فره، خذ لك فره، شوفه. هذا عصيد. هذا الاولي. هذا الاولي على قولتك. الاولي وعلى الاولي القديم. بيش هذا مرتضى؟ 1,800 هذا. بيش؟ 1,800 حبيبي. صار 1,800,000. دبل. دبل. بيت ذنب اسحاق. حبيبي ذني صار ب 2,800. على 1,400. اليونس اللامي. مال يونس اللامي. اخو حمزة اللامي. ايه. ها عيني ابو اسحاق شنو ذني اليوم؟ شوف وين قلب وين حبي. ذني حجي ذني بثلاثة صارن وبين مجال ب3 ملايين وبين مجال. وهذا عندك ب1,450. 1,450. ابو علي شنو ذن ابو علي؟ حياك الله، ذن صار عند 2,400. 2,400 على 1,200 يعني. بلاش بلاش. بيش هذا عين حمزاوي؟ هذا صار 1,700,000 إلا 10. بمجال غير؟ فلوسه عمي، فلوسه 1,700,000 إلا 10. ايه قلم فلوسه. 1,700,000 إلا 10. بيش هذا حمزاوي بيش؟ 1,350,000. 1,350,000 صار. ايوه علي ببلاش. هذا راعيه. حمزاوي شنو هذا اليوم حمزاوي؟ صار 1,500,000. بيش؟ 1,500,000. 1,500,000. ببلاش وعلى ببلاش. عم هذا صار 1,800,000. وصل 1,800,000 ما باعوه. دبل. بيت صار اليوم؟ 875,000. ليش هاي يوم مرتضى؟ هاي ب 300 وعليه خوش طليق. حمدانية في حمدانية. على 3 وربع. على صار؟ على 350. ليش صار؟ صار على 350,000. 1,400,000. الزوج ب 700 لأنه 4. ابو اسحاق شنو ذنب اسحاق؟ انا على 150 انزين كلهن بحله بحله. بيض غير كذا. البيض البيض بس البيض اي بس البيض بعلين على 150. بيدين ابو عباس. ليش؟ 355 صار. شوفوا يعني. شنو ذا فاضل؟ عرباين. ابو عباس. مضروبة. بيش؟ بغاني. بيش؟ 5. 500؟ 500 تريد 500,000. تريد انك صعبة تريد جنيه.